لله الفضل والمنة بعد أكتر من 25 سنة مجهود في مجال الشخير، سواء كان عمليات، أبحاث، سفر، خبرات. ربنا أنعم علينا بمركز متخصص لجراحات الشخير. المركز ما كانش صدفة ولدت النهاردة، ده كان حلم عمر اتحقق اليوم. مركز جراحات الشخير بقدمه هدية متواضعة لكل مرضى الشخير اللي كانوا بيجدوا مشقة كبيرة جدا في عمل الفحوصات والتحاليل والاختبارات النوم والأشعاعات، وبعد كده بيجدوا مشقة أكتر إن احنا ننقل الأجهزة للمستشفى لإجراء العملية. ما تتصوروش النهاردة سعادتي قد إيه لما كابوس الشخير بينتهي خلال 3-4 ساعات من بداية الكشف للفحوصات للعملية. الشخير مش بس الصوت العالي المزعج للزوج والزوجة، لكن بيوصل لدرجة إن كتير من الأزواج بيسيبوا غرف النوم ويناموا في غرف منفصلة، وده بيؤدي الحقيقة لمشاكل اجتماعية وضعف جنسي، وكمان مشاكل نفسية بين الأزواج ممكن توصل لدرجة الطلاق. الشخير كمان بيعمل مشاكل أثناء النوم سواء في العمل أو أثناء القيادة، وده بيرفع كمان ضغط الدم وبيأثر على القلب وممكن ينتهي بغيبوبة وموت. من هنا كانت فكرتنا لعمل مركز متخصص لجراحات الشخير بنستقبل فيه المريض من داخل وخارج مصر للكشف وعمل الفحوصات الكاملة، من مناظير، من تحاليل، من معمل نوم، وكمان بتتعمل العملية سواء بتخدير كلي أو تخدير موضعي، وده كله بيتم في نفس اليوم. يتميز مركزنا بأنه أول المراكز المتخصصة لجراحات الشخير على مستوى الشرق الأوسط بنظام اليوم الواحد. نتميز بخبرة أكتر من 25 سنة في مجال جراحات الشخير، عملنا فيهم أكتر من 5000 حالة. نتميز باستخدام أحدث تكنولوجيا في العالم وهو جهاز الكوبليشن. بالكوبليشن مفيش ألم، مفيش نزيف، والمريض ساعة واحدة بعد العملية ويكون في البيت سواء كان تحت تخدير كلي أو موضعي. بنستخدم الكوبليشن لاستئصال اللوز واللحمية للكبار والصغار، لتجميل سقف الحلق واللهاه، وكمان لاستئصال جزء من اللسان ولسان المزمار. كمان مركزنا بيتميز بوجود جهاز الديجيتال راديو فريكونسي اللي بنستخدمه لاستئصال غضاريف الأنف وعمليات الحلق تحت البنج الموضعي، وكمان عمليات شق طبلة الودن. يتميز مركزنا بوجود جهاز الليزر سواء الجراحي أو العلاجي اللي بنستخدمه في حالات الحنجرة والعصب السابع. وأهم ما يميز المركز وجود المناظير ودورها الحقيقة المهم جدا في التشخيص قبل وأثناء الجراحة، ودورها في جراحات الأنف والحاجز الأنفي. كما يتميز مركزنا بوجود أطباء تخدير مدربين على أعلى مستوى لحالات الشخير، واستخدام مناظير التخدير الحديثة للحالات الصعبة وكبار السن. عشان كل ده نتائجنا في جراحات الشخير متميزة، وده اللي المريض دايما بيشهد بيه. وتقدروا تتابعوا نتائجنا ونتائج عملياتنا من خلال القناة الخاصة بينا على اليوتيوب، وكمان من خلال صفحتنا على الفيسبوك أو الرابط بتاعنا على جوجل. هتلاقوا أرقامنا قياسية سواء في عدد المرضى أو في تنوع سنهم من سن يوم ل80 سنة.
مرة تاني بفضل الله، ثم لدعواتكم ودعواتي لكل مرضى الشفاء.